Donc عسلامة، مرحبا بكم. عندنا هذه la société اسمها Jardin de Carthage. Donc هي à la base totalement, c'est une société totalement exportatrice. On exporte pour 24 pays. Donc c'est un produit certifié, c'est le plus important. Et surtout عندنا certificat cachère وعندنا les médailles كما تشوف لهنا اللي هما متاخذين من l'API. Donc avec في compte في امريكا، يعني c'est un produit دز بيه صدري ونتعدى. Donc شعنا بالنسبة concernant, puisque c'est l'événement concernant ال tomate séchée. Tomate séchée ناخذوها نحن من عند الفلاح، نحطوها، نشيحوها، من بعديك نعطوا لها شوية ملح، ما نكثروش خاطر الملح طلع ال tension. من بعديك نستناوها حتى تشيح بالقدا 3 4 ايام، فهمت؟ من بعديك نحطوها ونزيدوها الزيت، زيت الزيتونه، d'accord؟ Donc ال tomate séchée عندنا هذه tomate séchée في زيت زيتونه. Sinon خرجنا منها حاجات اخرى، des produits اخرين كيما ال tomatade. هذه ال tomate séchée ال concassé نتاعها مع الزيتون، donc concassé tomate séchée avec الزيتون. وعندنا لهنا خرجنا par exemple الحمص. الحمص هو à la base recette سوريه. Donc نحن الحمص خرجنا منه برشا انواع وبما فيهم حمص بال tomate séchée، donc عطاه goût مزيان برشا. وعندنا زاده كيما لهنا هذيا bruschetta، c'est le concassé de tomate séchée. هذه par exemple تعملها صوص نتاع بيتزا والا تنجم تعملها صوص نتاع مقرونه. Donc كل واحد selon le goût, il invente ce qu'il veut. Voilà. Donc généralement avec les produits نتاعنا اللي هما des produits du terroir تنجم تبدع حقيقة، معناتها في الكوزينة تبدع. Donc ال page Facebook نتاعنا هي Jardin de Carthage، surtout اللي باش تلقاوها بالاخضر معناتها. Donc l'arrière-plan, c'est en vert. Et surtout عندنا d'autres produits لهنا اللي هما كيما هوني تلقى عندنا الهريسه اللي هي top phare. Déjà عندنا الهريسه بر العبيد تسمى هروس، وعندنا الهريسه هذيا تفوح بها معناتها ال piment fumé، تعطي فيح بالقدا. Et sinon il y a d'autres variétés كيما الحمص، كيما القناريه. Donc oui، ملوخيه. ملوخية en fait, c'était à la base quoi؟ الملوخية لهنا علاش عملنا ملوخيه؟ خاطر توا on n'a plus le temps d'attendre sept، معناتها 7 سوايع واحد يستنى في الملوخية وهي شهوة تجي. Donc on a préféré نعملوا ملوخية مفوحه مريقله معدله، واللي يحب يزيد اللحم ولا حاجة يزيدها من بعد par la suite.